واش الخوت، السلام عليكم، معكم عبد الرحمن. واو، شحال هادي ما درت شي فيديو في يوتيوب بحال هكا. الدراري طويل حامق، لاباس عليكم؟ مزيان؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى انكم تكونوا بخير، تكونوا في افضل حال ديالكم. الدراري الخوت، الفيديوهات ديال دابا اللي غنبقى ندير فيديوهات اللي في شكل صراحة الله كاملين غيكونوا fitness. الدراري كاملين غادي تكون شي حاجة ديال l'entraînement، اي حاجة فيها l'entraînement غادي تكون في هذا الفيديو، غادي تكون في هذا ال chaîne. الخوت اللي صراحة الله شحال ديما تحتكم شي فيديو ولا شي contenu، دابا غيكون ال contenu غير ديال l'entraînement الدراري وال biceps، راكم عارفين الدراري. المهم نتمنى انه يبارطاجيو معنا عشرانكم كذا. انا عارف دابا الفيديو الاولى غادي يكونوا ما كان فيهم لا likes لا views. المهم هاد النهار الخوت غادي نديرو احسن حوايج كيجيوني نشدو مثلا شي athlète وغادي مثلا شي رياضي، شي athlète الدراري، شي واحد كيلعب fitness في المغرب الدراري بطبيعة الحال، وغادي نشدو احسن partie في الجسم ديالو الدراري، واخيب، ماشي اخيب حاجة mais الحاجة اللي خاصو يطورها، يعني بحال كتقولوا ال point fort و point faible الدراري في الجسم ديالو. المهم كيف ما كنقول لكم الدراري، انا راه ماشي شي واحد اللي جديد في ال domaine الدراري. راه نقدر نقول لكم الدراري ما شوف راه من 2018 وانا كنترينا الدراري، راه كنت هكا وليت هكا الخوت، فهمتوني؟ يعني الحمد لله الحمد لله. المهم كنترينيو على راسنا الخوت، يعني ماشي واحد اللي جديد في ال domaine. نقدر نقول جديد على الناس اللي قدام بطبيعة الحال، اللي عندهم 10 سنين للفوق بطبيعة الحال الدراري. المهم الخوت كيف ما كتشوفوا هذا النهار غادي ندويو على مهدي كمال. الخوت مهدي كمال واحد السيد اللي واعر الدري، واحد الدراري اللي واعر بزاف، كيلعب calisthenics. هو بدا بال calisthenics وقلبها bodybuilding، ولكن ماشي قلبها mais دار mix calisthenics bodybuilding. الخوت هاد السيد واعر بزاف الدراري الخوت، تبارك الله ما شاء الله، الدراري واعر بزاف. كنشوفوا دابا في بيسا الخوت، كيف ما كتشوفوا دابا طالع لكم نتوما هنايا، شوفوا الدراري التصويره واعرة بزاف صراحة الله. عنده صراحة الله، شوف انا اللي كاتريني في الدراري عنده صدر واعر بزاف، عنده ال arms واعرين بزاف، الكتاف طبيعة الحال، حيت راه الناس ديال ال calisthenics معروفين الدراري، الكتاف عندهم كيكونوا جبارين ديال بصح الدراري. les abdos بطبيعة الحال الخوت اللهم بارك، فخاد ما طالع مع الفخاد ديالو، فهمتوني؟ يعني ماشي واحد اللي عنده فخاد كبارين ولا شي واحد اللي عنده فخاد صغار، يعني طالع هو هذاك، فهمتوني؟ كيجيني هاد الدريري هذا ما عنده حتى شي حاجة اللي خصو يزيد فيها صراحة الله. علاش؟ حيت معروفين الدراري الناس ال calisthenics، انا اصلا بديت calisthenics الخوت، كيطلعوا ناشفين. هو اصلا ectomorphe، طلع ناشف ومازال صغير في l'âge ديالو الدراري، يعني الجينات ديالو تبارك الله واعرين، ظهرو تبارك الله واعر بزاف الخوت. انا نوريكم واحد التصويره اللي واعرة بزاف، انا نوريها لكم دابا الخوت. تبارك الله عنده واحد الظهر ما شاء الله واعر. علاش؟ لحقاش معروف الناس ال calisthenics الخوت. هو هذا الدراري تبارك الله، شوفوا الدراري تبارك الله، الدراري عنده واحد الظهر اللي ما شاء الله واعر الخوت. هو شوف صراحة الله ماشي بحال اللي في التصاور كيبان لكم في الحقيقه، زعما في الفيديوهات، لحقاش انا صراحة الله عمري تلاقيتو ولا شي حاجه، ولكن كنشوف ان كاين فرق طبيعة الحال بين التصاور والفيديوهات الدراري، فهمتوني؟ لحقاش التصاور ضروري كتزيد كتافكتيهم شي لعيبتيك، فهمتيني؟ كدير لهم شي ضوا وكتنقص من الضوء، كتزيد شوية في ال lumière كذا الاتاوي، فهمتوني؟ داكشي ديال الظل وكذا. المهم هاد السيد تبارك الله واعر الخوت. هذا فيديو خفيف ظريف الخوت، ما صراحة الله ماشي ما لقيتش شي حاجة اللي خاصو يزيدها، حيت ما كيجيني انا كتجيني انا هذا complet، فهمتيني؟ تبارك الله اللهم ما شاء الله، الدراري عنده شي حاجة اللي عنده كلشي، كتاف واعرين. نقدر نقول لك خاصو يزيد شوية في traps هادشي، ولكن ما كيهمش، ما عندوش صراحة الله شي حاجة اللي ناقصه بزاف. تبارك الله عنده masse واعره، ال muscles ديالو طال صراحة الله واعرين بزاف، تبارك الله عليه الدراري. الظهر تبارك الله واعر. انا كيجيني خصو حاجة واحدة خصو يزيد في الظهر، هو التحتانيه ديال الظهر الدراري، ال lombaire الدراري خصو يزيدو ضروري، خصو يزيد يخدم عليه. اما الدراري شي حاجة الفوق راه تبارك الله واعر. راه قدر بنادم كيقولوا له انت واش انت dopage، وانا عارف الدراري انه السيد ماشي dopage. علاش؟ حيت السيد اخوتي naturel بحالي بحالو الدراري. راه انا تبارك الله عندي ظهر واعر كيف ما كتشوفوا الخوت. شي نهار دابا نديرو شي فيديو غير عليا، شي نهار نبقى اشوف الدراري. المهم انا اصلا déjà كندير فيديوهات دابا في فيسبوك اذا تاع l'entraînement كذا الاتاويش، ولكن نتمنى اخوتي هذا الفيديو يعجبكم. المهم صراحة الله عجبوني les parties ديالو، تبارك الله عنده السيد تبارك الله واعر، عنده واحد ال biceps جبارة الدراري، جبار، عنده واحد ال biceps كره تبارك الله، فهمتوني؟ لا لا تبارك الله واعر الخوت. نقدر نقول لك هاد السيد واعر بزاف تبارك الله عليه. المهم تبع لكم كاملين الخوت، نتمنى ديروا j'aime، تبارطاجيو، تكتبوا احسن commentaire، خليو لي الدراري شكون اللي لتحت تبغاوني ندير عليه فيديو الجاي. وتبع لكم كاملين الخوت، تهلاو لي في راسكم وراكم تما. peace عليكم، تشاو تشاو.